205 من العام 83 لي سيتادين الكل نتاع الماركه بيجو نجحوا. الوغ لي سيتادين هما الكراهب الصغار 205 206 207 و 208 القديمه. Et tout de suite, notre essai, 208 الجديد. موديلنا اليوم enfin ولا موجود في تونس وهو زاد نجح élu voiture de l'année في 2020 قدام لي تسلا موديل 3 et Porsche Taycan rien que ça. الوغ خليت نفس الاسم 208 اما الديزاين تقلب تغير برشا، ولات عندها دو ستيل، ولات شبابه والشخصيه قويه خاصه في الفيرسيون هذه جي تي لاين اللي انا تعجبني ياسر. عندها لي كود ستيليستيك نتاع بيجو، وكي نغزروا لها على جنب نلاحظوا اللي الباربريز واخر. النتيجه الكابو ولا اطول من قبل يوفى على سيت تري غروند كالوندر وني مزيانه برشا دايرين بها. لا توت نوفيل سيناتور لومينوز ا ليد بيجو اللي دسنتها ل 508 هوني اون فورم دو غريف بالخط هذا الطويل، وفوق منها عندنا نوامر هذا اللي يمثلوا اسمه. على جنب نلاحظوا اللي الازناب منفوخين مسكلي خاصة على الفيرسيون جي تي لاين بالبوندو الأكحل. ما كانش عندنا سور لي دو فيرسيون هوني لا سيناتور بيجو لي غريف كيما من القدام الثلاثة خطوط هذم، اي ان تري بو بوندو أكحل وين نلقاو لا نومونكلاتور بيجو. Alors le GT Line هذه نجموا نعتبروها كم une version très exclusive نتاع 208 خاصة في تونس وين الموتوريزاسيون زادت تتغير. اما تنرجعوا لها من بعد شويه توا باش نركزوا اكثر على الفيرسيون هذه الاكتيف باك اللي بتبيعها باش تمثل الاكثريه من المبيعات نتاع 208. قبل ما نرجعوا على الكوندويت والموتوريزاسيون شويه معلومات على كبر كرهبتنا. اليوم عندنا ان توت نوفيل بلاتفورم سي ام بي جديده خليت 208 تربح 8 سنتي في الطول برشا، ولات تفوت ل 4 متر. اول مره في السيجمون هذا عند بيجو نفوتوا الكبر هذا بالضبط 4 متر و6 سنتي في الطول. اما في نفس الوقت ولات اوتا وعارض الشيء هذا يزيد في الكوتي ديناميك نتاع كرهبتنا اي سون لوك سبور. الوغ من الداخل ديما موجود لاي كوكبيت. لاي كوكبيت اون اكسكلوزيفيتي عند بيجو، ما فما حتى دار اخرى عندها
le système, le principe هذا. Alors نذكركم شنو هو هما des compteurs surélevés هوني le bloc نتاع l'instrumentation نلقاوه اعلى من العاده et surtout le volant اصغر برشا من الكراهب الاخرين يعطينا احساس فريمون هو زاد نتاع une voiture de sport avec un nez plat اللوطه هوني حتى من الهوني مستوي facile à prendre en main. Alors علاش بيجو تخدم les intérieurs نتاعها هكا c'est tout simplement pour une question de visibilité نشوفوا مليح الطريق avec les compteurs العاليين ما نقعدوش نغزروا اللوطه تدخل تقريبا un affichage tête haute جايين في الشامب فيزيون نتاعنا دوك حاجه compteur digital, un écran كبير 10,3 pouces à la version GT Line. Une version heavy Active Pack, on a des compteurs classiques, mais bien évidemment, un écran, tu as l'ordinateur de bord, un écran couleur tactile, نجم نتحكموا في les options تاع الكهرباء في les équipements كيما الكليماتيزاسيون الراديو كان ننزلوا على الفلسة menu. On a 6 catégories, donc radio, navigation, climatisation, téléphone, les applications, ZEDA et véhicules. ننزلوا على فيكول عندنا لي دوني نتاع الكهرباء نجموا مثلا نديزاكتيفيو ليد دو ستاسيونمون عندنا دي راتار دو ستاسيونمون نجموا نتحكموا زاده في لونتي باتيناج تحت منهم نلقاو لي فاموس توش بيانو مزيانين برشا كيما على 508 وال 3008 جوده هايله كيما سوم وتحت منهم عندنا دي رونجمون دو رونجمون يرفعوا مليح للتليفون مثلا. Alors l'ambiance هي زاده sportive avec des inserts façon carbone اللي جايين من الباب يتعداو على البلانش دو بور حتى تكشي الباب الاخر سي بو مزيانه ومخدومه برشا كيما ليكرون هوني حاسو خارج داير السير لي زايراتور داير زاده الانتيغراسيون تاعهم فورمتهم نفهموا اللي الكهرباء هذه elle a été élue voiture de l'année en 2020 خاطر بالحق من البرا مزيانه ومن الداخل زاده avec une très bonne qualité de fabrication. عندها دي بوين بوزيتيف زاد نحب نحكي لكم عليهم ما نلقاهمش ديما في الكراهب الصغار مثلا عندنا اون بيل امبيونس فما الوان في العاده يبداو لي زانتيريور كحل وغامقين عندنا دي بتي توش اورانج هوني على البيبان ان رابيل زاد بالسوربيكور نتاع الكراسي اورانج سبيبا برشا كيما الديسان نتاع الكراسي هوني دي سياج تري كونفورتابل يظهروا بريسك سبور هوني بالمانتيان لاتيرال. نحسوا روحنا مليح تقول اون ميني 508 ولا اون ميني ترامينيت ما تظهرش اون سيتادين قد ما طلعت طونغام كيما قلت لكم في الجوده في لي زيكيبمون زاده وفي الديسان تاع البلانش دو بور افيك سو غراند ايكران سنترال. حاسوا روحنا مرتاحين زاده في وسط ال 208 هذه الجديده خاطر الديريكسيون باهيه السسبونسيون خارقه العاده زاده كيما تعرف تخدمهم بيجو والجروب بي اس ا. الوغ موتورنا اليوم سور سيت فيرسيون اليور باك عندنا الموتوريزاسيون 1 لتر 2 نتاع الجروب بي اس ا عندها 75 زايله موجود معها une boîte de vitesse à 5 rapports نلقاو زاده une boîte automatique اليوم اخترنا لا بواط مانيوال باش نفهموا موتورنا مليح خاطر بويسونس ماهيش قويه برشا مش اقوى موتور اللي موجود في السوق اما عندنا حاجه باهيه ليتالوناج تاع البواطه والخدمه اللي صارت من عند المهندسين خاصة في وزن الكهرباء خفيفة تعطينا رابور بوا بيسونس كوريكت دقيقة توا سوقتها في طريق طويل صافا ماهيش ناقصة قوة وفي وسط البلاد ما تنقصش قوة جملة واحدة بالعكس نلوجوا على ان تري بون رابور بوا بيسونس اللي يخليها تستهلك أقل من 5 لترات ونص في 100 كيلومتر دونك الاستهلاك معقول برشا بور لا 200 متر. نكملوا باهم حاجه السوم 208 جديده موجوده في تونس 4 فينيسيون تبدا بالفينيسيون اكتيف سومه 49 مليون و990 دينار موجوده الاكتيف باك اللي نجربوا فيها اليوم زيد اوبسيونات عليها لي رادار دو ستاسيونمون ريتروفيزور راباتابل l'éclairage à LED les jantes 16 pouces 4 vitres électriques entre autres سومه 55 مليون و900 دينار عندنا l'allure une finition très optionné, سومة 59 مليون و900 دينار et la version GT Line. Alors la version GT Line قنبلة بالحق عندها 130 زايلة تصوروها تقريبا قوة موتور اون تيت برلين تيب مرسيدس كلاسي ولا بي ام دبليو سيري 3 في كهرباء صغيرة وخفيفة كيما هذه بتبيع تولي هوني في تونس أقوى سيتادين اللي موجودة في السوق وبتبيع لوجيكمون أغلى واحدة
Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Energy la plus proche. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب.